كان حاضر من صفوها الجنرالات اللي تورطوا في الانقلاب، وكان من بينهم أوفقير اللي من بعد قالوا بأنه انتحر. ولكن شنو اللي بدل الدليمي من مدافع الحسن الثاني والموت في سبيله الى الانقلاب عليه؟ حيث الملك براسو تيعاود في كتابه ذاكرة ملك ان الدليمي فاش كان معاه في القصر ديالو فاش وقع الانقلاب كان الدليمي تيقلب على اي حاجة يستعملها ويصوب منها سلاح. وبعض الشائعات تتقول ان الدليمي هو الوحيد اللي كان تيدخل على الملك حسن الثاني وما تيحيد السلاح. شنو اللي بدل الدليمي؟ الحقيقة هي ان الدليمي شاف اكثرية الجنرالات ماتوا في انقلاب 1972 وبانت ليه الساحة خوات، ومن بعد عينوا الملك قائد القوات المسلحة بالجنوب، وكان تيخطط وتيقود الحرب بيدو. وكانت في هذاك الوقت حرب الصحراء مع البوليزاري اللي كانت مدعومة من الجزائر والقذافي وكوبا، وكانت حرب واعرة بزاف اللي ماتوا فيها بزاف ديال المغاربة. كان مرة تيربح مرة تيخسر حيت ما كانش حرب سهلة. والدليمي هو صاحب فكرة الجدار.